السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طب لي واحد انت تخاف من داعشي ما تقدر اصبغ وجهك اسود هسه، شنو ما اقدر ارجع؟ لك بابا اذا اريد ارجع باكر ارجع. الحمد لله اكو ناسي واهلي وحبايب قلبي يموتون علي، يعني ليش اخاف من دعوشي؟ فد قندره، هو فد قندره مال اديداس هو، يعني لك هو شنو دعوشي؟ انت جبان جبان اوه جبان، يعني جبان، تف على الوجه الجايف. انا جبان، انا جبان لكم والله اذا اريد ارجع باكر راجع، بس يلا هذول الناس مضغوطين من عندي، شو اسوي لهم؟ لك اصبغك اسود؟ لك تقول لي اصبغك حيوان، تقول علي جبان؟ لك انا مو جبان، انت جبان خاتل بالبيت على ال keyboard 24 ساعة تحكي على العالم. اصبغك اسود؟